You just won 1 million. لحظة لا تصدق. الرائد في القوات البريطانية تشارلز إنغرام يربح 1,000,000 جنيه استرليني في مسابقة من سيربح 1,000,000 في نسخته البريطانية. 192 كحة أو سعلة كانت كلمة السر التي وهبته هذا الشيك بعد انتظار، لكن الشيك بقي حبرا على ورق، حيث اكتشف القائمون على البرنامج أغرب طريقة احتال بها هذان الزوجان عليهم. ينجح تشارلز بسؤال السرعة ويتجه إلى الكرسي الساخن. 4,000 جنيه ربحها بشق الأنفس بعد أن استخدم وسيلتي مساعدة من أصل 3. لتنتهي الحلقة ويعود تشارلز ليكمل في اليوم التالي: لقد جئتكم باستراتيجية جديدة وسوف أربح 1,000,000. لم يأخذ فريق العمل كلامه على محمل الجد، فهو لا يملك تلك الثقافة. سؤال تلو آخر، ولا وسائل مساعدة، مخاطرة بمئات الآلاف من الدولارات، ويصر الرائد المديون ب50,000 على الإجابة. You had £250,000. You did not need to play this question. You thought it was Berlin, Berlin, Berlin. You changed your mind to Paris. That brought you 500,000. ما سر هذا السؤال المتكرر؟ انتبه مهندس الصوت إلى شيء غريب. كانت الكحة تزداد عندما يلفظ تشارلز الإجابة الصحيحة. I mean, again, I'm not sure, but I think it's a hat. I think it's one of those really sort of tall hats that sort of came into fashion, presumably when he was Prime Minister. يعيد الكرة ومعها يعود السؤال ليقرر الجواب النهائي بشكل حاسم. بلغ مهندس الصوت ومدير الاستوديو الرئيس التنفيذي للشركة الراعية، واقترحوا أن يوقفوا التصوير بسبب عملية الغش الواضحة، لكنه رفض وطلب منهم إنهاء الحلقة بشكل طبيعي ليعود إلى التسجيلات لاحقا. الشيك الموقع تتحفظ عليه الشركة 8 أيام لإنهاء الإجراءات، وفي هذه الأثناء اتضح من خلال العودة إلى الكاميرات والأصوات المسجلة أن تشارلز كان متفقا مع زوجته وشقيقها والأستاذ الجامعي تيكوين وينتوك على طريقة الغش بالكحة عند لفظ المتسابق للإجابة الصحيحة، بينما كان شقيق زوجته يستخدم الهاتف خارج الاستوديو بشكل مريب، ما دفع بالمشرفين على الاستوديو إلى تنبيهه 3 مرات. زاد الشك بوجود أجهزة استقبال يخفيها تشارلز عندما تم رصد صوت يقول له لا حينما كان بصدد اعتماد إجابة خاطئة. تم استدعاء الشرطة، ومثل المليونير الغشاش وزوجته وصديقه أمام المحكمة. رفض الزوجان كل التهم، وقالوا إن القائمين على البرنامج قد دمروا حياتهما واخترعوا السيناريو ليحرموهما من الجائزة. غرموهم بما يقارب 100,000 جنيه وسحبوا الجائزة، وحكموا عليهم بالسجن 1.5 سنة مع وقف التنفيذ. كما جردوا تشارلز من رتبته وتم تسريحه من القوات البريطانية. في رمشة عين ظن الذي بكى فرحا أنه ربح كل شيء، لكنه في الحقيقة خسر كل شيء.